من عام؟ 2022. لا، 2018، 2018، وبديتوا انتم فيهم 2022، والمدير السابق الله يهديه هادو زوز اقسام ما قدرش ينجزهم. علمهم، قول للناس علمهم باش يعرفوا باللي رانا حنا في قرية خصهم زوز اقسام من 2019 هما يتكركروا. ها قولها لهم، قولها لهم، انت ماشي ذنبك، قول الحقيقة باش الناس يسمعوا. سيد مدير التجهيزات العمومية السابق ها واش دار؟ 50 قسم استفاد دائرة راس العيون من حصة 17 من أصل 55. الزوج هذا فهمني، هادو زوج اقسام اللي في الحصة هذه اللي راك تهضر عليها هو برنامج نتاع 2018. هذا البرنامج انتم بديتوا فيه باش تخدموه 2021، واليوم رانا 2024. لو جينا نحطوا غير بالكعبة من 2018 لليوم نطلعوا صاروخ، ماشي زوز اقسام. اليوم راك تشوف زوز اقسام قعدوا يتراوحوا مكانهم حتى جاوها ملك الحراير نتوعنا، وانت عاونتهم باش خدمنا هادو زوز اقسام. شحال خدمناهم؟ في 3 شهور. ايه 3 شهور خدمناهم. وعلاه قاعدين يتراوحوا من 2019 ولا 18 ولا ما على بالي. الله يهدينا. امين. تابعونا على المواقع التالية.